السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم كل خير، شلونكم؟ عليكم طيبين. بمناسبة دخول موسم الوسم والموسم اللي تكثر فيه الأمطار، وراح يجي الشتاء بعد تكثر فيه الأمطار، فأكثر ما يعانون أهل الدتسن، ولا عاد أهل النيسان ما أعلم، بس أهل الدتسن أنا عانيت في الحاجة، وأبي أدلكم عليه لعلها تنفعكم، وشروا اللي تحبون واللي يعاني منها المشكلة هذه. المشكلة إني طبعا أدخل ماء او يرشق ماء بس تطفي، او تقطع عندي بتطفي عقب. شحمت ديلكو زي ما انتم شايفين، شحمته حتى ديلكو بدام هذا موجود، شوفونه هذا اللي هو هذا، بدام هذا موجود باذن الله ان شاء الله ما يطفي بحول الله. المشكلة عندك ما هي هنا، المشكلة عندك هنا بالبواجي. شوف عيب مصنعي هذا، مدخل الماء هنا فيدخل هنا. شوف خلوكم انت تحطوا زيي، شوف انا حاط شطرطون هنا مكثر اكثر شيء هنا، عشان وش؟ عشان مع هذا باذن الله بس تاكد ان الفم هذا نظيف من التراب، لانه صار فيه تراب راح يدخل ماء تسرب. فتحطون هنا شطرطون واجد تكثرون. هذا كمال للفيديو، وانا قاعد اغسل الماكينه الحين بالماء. بس اهم شيء لا تغسلها وانت توك جايين عليها، لازم تكون بارده الماكينه، لازم تكون بارده، ولا تشغلها من اول شيء. يعني اذا بتغسله مثلا، انا بشوف تجربه الماء، الحركه اللي انا سويتها. شوف زي ما انتم شايفين الان قاعد اغسل انا الماكينه بالماء. اهم شيء اذا تبي تغسل الماكينه عاد عندك ولا فيها شيء، تغسلها وهي بارده، الماكينه بارده يعني مي صاخره او توك جايين عليها او شيء. الماكينه الان زي ما انتم شايفين هذا الماء شغلتها بشوف زي ما انتم شايفين، ما شاء الله تبارك الرحمن، السياره صافيه ولا فيها اي شيء، والطريقه مجربه ومضمونه. لعل الفيديو يفيدكم، ولا تنسون تدعمونا وابشروا بكل جديد.